السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا رب كلكم تكونوا بخير بصحة جيدة. فيديو اليوم إن شاء الله عن وإجابة على أحد التعليقات. كيفية إزالة الخدوش أو الجروح اللي كيكونوا على سطح البشرة، أو كما كنعيطوا لهم حنايا بالدارجة القميش اللي كيكون على الوجه، سواء كنقمشوا راسنا بضفارنا وحنا أثناء النوم. كتوقع بزاف للبنات اللي عندهم أظافر طويلة، أو يعني الخدش بأي طريقة كانت. اول حاجه، علاج اي جرح او خدش في الوجه كيعتمد على مدى العمق والمساحه ديال الجرح، وايضا الوقت اللي مر عليه. فكلما كان يعني الجرح سطحي كلما كان علاجه سهل ويسير، يعني ممكن احيانا يتعالج الجرح بدون اي تدخل منا، وكلما كان العكس كيصبح العلاج صعب وكيتطلب واحد الوقت اطول طبعا، واحيانا كيتطلب تدخل جراحي، لان احيانا عندما يكون يعني الجرح مساحته كبيره او ممكن يكون يعني عميق جدا، فهذا الشيء كيتطلب انه يعني التدخل الجراحي، ويعني او الليزر، يعني التدخل الجراحي سواء بالجراحه او يعني اي استعمال اي تقنيه من تقنيات الليزر. كنعرفوا بان حاليا في الوقت ديالنا اي مشكله يعني ممكن تخطر لك على بالك كتعلق بالبشره الا وعندها علاج باللازر. يعني كاين تقنيات كثيره متعدده والات من ديال الليزر متعدده لجميع انواع المشاكل اللي ممكن تضر البشره كلها، يعني النتائج ديالها من 80% الفوق. ولكن تنعرفوا بان ماشي كلنا عندنا الامكانيات باش نديروا اللازر نديروا يعني جلسات ديال الليزر للبشره ديالنا، وهذا الشيء ماشي كلنا عندنا الامكانيات. ما زالت غاليه هذه الامكانيات، ماشي غير في المغرب، في العالم كله، لان اشياء يعني حديثه يعني باقي لحد الان الثمن ديالها باهظ جدا. لذلك كنحاولوا ما امكن اننا يعني نلتزموا ونتصاحبوا مع الطبيعه، ونحاولوا نلتجئوا للوصفات الطبيعيه طبعا اللي ما تضرناش في البشره ديالنا، تكون مدروسه، وكريمات طبيه يعني غير ضاره، تكون نفعنا يعني تكون خفيفه، وفي نفس الوقت ما يكونش الثمن ديالها اللي عالي. اول حاجه يعني كوصفات طبيعيه، انا اول حاجه هي يعني نمبر 1 هي الالويفيرا، نبته الالويفيرا. تاخدي طريف ديال الالويفيرا، هذه الالويفيرا بمجرد ما تقمشي مباشره، ما محتاجش تسني الجرح حتى يمشي او حتى ينشف، مباشره يعني فوق الجرحه ديالي نقطع طريف ديال الالويفيرا وناخذ داك الجيل اللي فيه، او ممكن نقشرو غير من واحد الجهه ونهز الطريف، ومن الجهه اللي فيها الجيل نبقى نديرها على ديك الجهه اللي فيها الجرح ديالي. ممكن نحطها على الجرح ديالي نصف ساعه الوقيته اللي نكون انا جالسه فيها، نبقى خليها جالسه مثلا نص دقيقه، او نقطعها بيدي ونبقى حاطها على مكان الجرح. كاع الوقت اللي نكون كنشاهد فيه التلفاز، الوقت اللي نكون كنشاهد فيه الانترنت او شيء بحال هذا، نستغل هذيك الوقيته انني نكون حاطاها على الجرحه. الالوفيرا رائعه جدا، كتساعد على ترميم الخلايا ديال البشره ديالنا، كتساعد الجسم على انه يعني يجدد الخلايا ديالو بشكل فعال، ورائعه جدا. وكتحفز ايضا انتاج الكولاجين في البشره، لان كنعرفوا الدور ديال الكولاجين في البشره راه هو اللي كيمنع تلف الخلايا، وايضا كيعمل على ترميم خلايا الجلد، وكيصنع يعني يخلي الجلد انه يصنع خلايا جديده تكون زوينه وتكون نقيقيه. حاجه اخرى اللي هي العسل، ولكن العسل ما كنديروش يعني مطهر، كنعرفوا بان العسل مطهر، ولكن من الاحسن العسل يعني ما نديروش، انا يعني كوجهه نظري انا وكتجربتي انا، العسل ما نديروش للجرحه وهي عاد تجرحت، يعني ندير الالوفيرا حتى يبدا هذا، لان الالوفيرا غادي تشافي لكم بشكل كبير، خصوصا الا كانوا الجروح سطحيه دغيا غادي تسدوا لكم دغيا كيتشافى. كتساعد الالوفيرا كتخلي الجسم بالزربه يتشافي راسو، لان كما قلت لكم كتحفز انتاج الكولاجين اللي هو اللي بدوره اللي كيخلي الجلد انه يشافي راسو بالزربه. كاين العسل وكاين الحامض، هادو من بعد الا الجرحه نشفات لك وخلات لك الاثار ديالها، يعني اللي كناخذ شويه نقيطه ديال العسل يكون ديال الحر، ومعاه نقيطه ديال الحامض، نقيطه الحامض على حسب المكان ديال الجرحه، ونغمس فيهم قطينه ونهزها حتى هي ونحطها على هذا من بعد ما كتنشف الجرحه، باش ما يبقاش لي اثار ديالها. كما قلت لكم نقيطات ديال الحامض مع يعني واحد ربع معلقه ديال العسل، الكميه طبعا على حسب المساحه ديال الجرح، ونقبطها ونغمس فيها يعني قطنه دائره يعني ديال القطن، ونديرها بنفس الطريقه اللي كنت كندير بها الجيل ديال الالوفيرا. ولقيت اللي نكون جالسه ما عندي ما يدير او كنتفرج في التلفزيون، او المهم ما غاديش نوض نوقف ونمشي ونجي، نهزها ونديرها على البشره ديالي، نخليها قداش ما خليتها ربع ساعه نصف ساعه، يعني هذا الشيء نعملو بشكل يومي باش ان شاء الله كتمشي الجرحه كتبرى وما كتخلي لك حتى شي اثار. سولتني على بومادا، كاينه بومادا اللي هي بيبانتين. بيبانتين البنات راه فيها بزاف، اللي فيها الورديه، فيها الزرقاء، كنعرفوا الزرقاء معروفه اكثر للبشره الدهنيه، كترطب البشره الدهنيه، وكاين الورديه اللي هي للبشره الجافه وتقريبا الحساسه، وكاين يعني هنايا هاد المشكله ديال اثار الخدوش او حتى لعلاج الخدوش وهاد التحسس وهذا الشيء، كاين هي بيبانتين اللي فيها اللون البرتقالي اللي هي بيبانتين بلس. غنحاول نخلي لكم التصويره ديالها هنايا. هاد البوماده البنات رائعه جدا، انا خرجها لي الطبيب ديال
ديال الجلد ليا انا للوجه ديالي، لان كان تيكون عندي تحسس وكان تيخرجوا لي شي حبوبات اللي ملتهبين بزاف. كنت كنديرها بعد الناس اللي كتخرج لهم حبوبه ملتهبه دغيا مباشره في الوجه ديالهم كنصحكم بها. هاد بيبانتين بلس رائعه جدا، مزيانه. كما قلت لكم انا كنخرجها لي الطبيب، كانوا عندي تشققات في الحلمه ديال الثدي اثناء الرضاعه، خرجها لي. يعني شي حاجه اللي كتستعمل وكتستعمل ايضا للتشققات ديال الشفاه، يعني شي حاجه اللي ما يمكنش تخافي فيها تحطيها في الوجه ديالك لانها كتستعمل على حلمات الثدي. وزائد ان الطبيب ديال الجلد كيخرجها لك حتى الوجه وكيكتبوها للناس اللي عندهم حبوب ملتهبه، حبوب الشباب، التشققات كما قلت لكم، الجروح رائعه جدا. يعني الحبوب المتهيجه، هذا الشيء كل شيء، وخاصه الناس اللي كيعملوا الحلاوه، اللي كيحيدوا الشعر بالحلاوه او بالخيط وكيخرج لهم الحبوب، كنصحكم بهاد بيبانتين بلس اللي كما قلت لكم فيها الخط البرتقالي، رائعه جدا. كنتمنى البنات راه متزوجه في الصيدليه، كنتمنى البنت اللي سولتني على هذا السؤال هذا انني نقدر نكون جاوبتك، عطيتك يعني حل طبيعي، وعطيتك بوماده اللي امنه الحمد لله. راك تعرفوا بيبانتين راه كتعمل لي بالعاد زادو كيعطيها لهم الطبيب، يعني شي حاجه اللي ما فيهاش حتى شي حاجه، وكيوصوا بها الاطباء ديال الجلد. والثمن ديالها ما غاليش، متواجده في المغرب، راه معروفه تقريبا كلشي كيعرفها، ما كاينش الدار اللي فيها الدراري الصغار اللي ما تلقاش فيها بيبانتين. كنتمنى البنات انكم تكونوا، نقدر نكون فصلت لكم شي معلومه او نقدر نكون فتكم شي حاجه. شكرا لكم الغزالات والى اللقاء.